بهارات ماجي، بهارات مشكلة، باربيكيو، شوية بهارات أنا على ذوقي بحطها. هاي بهارات شيش، رشة بهارات مندي، رشة فلفل. نضل بنحرك مشان المعكرونة ما تلزق ببعضها. بنقطع البصل بهاي الطريقة مشان يصير معنا مثل الجوانح حصاص قمر، بتصير أحلى وأظرف بالقلي معنا، بيطلع منظرها كتير حلو. هلا بنقطع الكزبرة مثل ما بدنا، خشنة ناعمة ما بتأثر، بس حلوة كتير خشنة أفضل. هلا لهون نقعة تمر هندي عم بفرطهم، طبعا مي سخنة نقعتهم هاي. هلا بصفيهم وبظبطهم وبحطهم فوق الأكلة الطيبة اللي أنا بحلها حرة بإصبعه. هلا بصفيهم وبعصرهم بإيدي منيح منيح. هاي الكمية اللي أنا بحتاجها، كمية منيحة. هلا بحطها فوق العدس والمعكرونة بالشكل هذا وبحركهم، خليهم كمان يغلوا مزبوط معهم مشان تطلع طعمة طيبة. طبعا ما ننسى دبس الرمان اللي هو تقريبا نحط كاسة، هذا ما يعادل كاسة. كاسة شاي صغيرة يعني. وهي قلينا الخبزات، أنا بحبهم بهذا اللون، ما بحبهم يكونوا غامقين، بصير منظرهم حلو. التصوير ما أعطيهم حقهم، بس هن ذهبيات. هلا بنقلي البصلات شوية زيت. هاي توم هلا بدنا ندقه. التوم نحمصه. نحط عليهم كزبرة ريحة غير شكل يا جماعة، كتير طيبة. شوي هذا نشيله ونجيب فوق. هلا بقى وقت السكب، نسكب. انتهت الأكلة معنا، خلصنا، عم نسكب السكب والتزيين. الريحة ما بتتوقعوا قديش طيبة، ريحتها كتير زكية وحلوة. بننزل البصل، فرفدهم. نحط كزبرة. هلا دورك خبز المقلي. وهي أكلتنا جاهزة.